بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هذا تعليم من الله تبارك وتعالى وتعريف لهم بربهم وإلههم وخالقهم الله سبحانه وتعالى، بعد أن ذكرهم الله تذكر الله تبارك وتعالى خلقه في مطلع هذه السورة، مطلع سورة السجدة، بأن هذا الكتاب تنزيل منه سبحانه وتعالى. قال: ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك. ثم أخبر سبحانه وتعالى لما أنزل الكتاب، قال: لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. فالكتاب منزل من الله تبارك وتعالى ليكون نذاره إلى قوم لم يأتهم نذير قبل هذا النبي صلوات الله وسلامه عليه، لعلهم يتخذون طريق الهداية إلى الله تبارك وتعالى. ثم عرف الله تبارك وتعالى العباد بنفسه جل وعلا فقال: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. وهذا أمر عظيم، فإن السماوات لا يحيط علما بسعتها وقوتها وشدتها إلا الله تبارك وتعالى، وهذه الأرض مع صغرها بالنسبة إلى السماء والأرض إلا أنها فيها من عظيم صنع الله أمر عظيم جدا، الماء واليابسة وما بث الله تبارك وتعالى فيها من كل دابة، وكيف أقامها الله تبارك وتعالى فيما أقامها فيه، وأن معايش الأرض فيها، وأنه نظم فيها كل هذه الأمور لحياة البشر عليها. فهذا أمر خلق عظيم، الذي خلق السماوات والأرض. ثم أخبر تبارك وتعالى بأن هذا كان في 6 أيام ثم استوى على العرش، فهو الرب سبحانه وتعالى المستوي على العرش، يعرف عرشه سقف مخلوقاته. فإذا هذا الإله المهيمن الذي له الملك كله، وهو الذي قد أحاط بهذا الملك كله، وهو المستوي على عرشه سبحانه وتعالى. ما لكم من دونه من ولي، ليس لكم ولي غير الله تبارك وتعالى، لا أحد يواليكم من دونه. أن يكون لك ولي يواليك على الله، ينصرك عليه ويفلتك من قبضته أو يحميك من عقوبته أو ينيلك من رحمته، دون أن يكون الرب تبارك وتعالى مريدا لذلك. هذا ما لك ولي دون الله تبارك وتعالى، ولا شفيع يشفع لك عنده فيرفع عنك عذابا أو يدخلك جنة أو ينيلك خيرا أو يدفع عنك أي ضر، لا شفيع من دونه سواء. أفلا تتذكرون ربكم الذي هذه صفته هو الذي أنزل هذا الكتاب وهو الذي يخاطبكم. ثم قال جل وعلا: يدبر الأمر من السماء الأرض. الأمور كلها، كل الأمر الكوني القدري، أي حركة أي سكون، إنما هي بأمره جل وعلا. يدبر الأمر من السماء حيث الرب سبحانه وتعالى إلى الأرض حيث البشر الذي أنزل إليهم هذا، ثم يعرج إليه. كل مقادير وكل كتابة وكل أعمال الخلق ترفع إلى الله تبارك وتعالى، يعرج إليه. تعرج الملائكة
إليه سبحانه وتعالى في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. أيام الله هذه أيام الله تبارك وتعالى. ذلك هذا الذي يخبركم هذا إشارة إلى الله عالم الغيب والشهادة. الله عالم الغيب، كل ما غاب عنكم يعلمه، كل ما غاب عنا، والذي يغيب عنا أكثر من الذي نشاهده. الذي يغيب عنا من هذه السماوات، من هذه الأرض، بل من أنفسنا التي هي أنفسنا لا نعلم منها إلا المعلوم لنا منها قليل، والغيب الذي يغيب عنا من أسرار خلق الله تبارك وتعالى فيها كثير. فكل ما غاب عنكم في السماوات والأرض يعلمه سبحانه وتعالى، ولا غيب عليه، ما في غيب على الله تبارك وتعالى. كل شيء عند الله تبارك وتعالى شهادة، فلا تغيب عنه مثقال ذرة من خلقه جل وعلا. من كل خلقه لا تغيب عنه منه، ولا يعزب عنه ويغرب عنه سبحانه وتعالى عن علمه مثقال ذرة مما في السماوات والأرض. والشهادة عالم الغيب والشهادة، يعني ما تشاهدونه. الشهادة بالنسبة إليكم، كل شيء بالنسبة إلى الله الشهادة، لكن بالنسبة للمخاطبين في شيء شهادة ما يشاهدونه، ما يقع تحت حسهم. وأما ما لا يقع تحت حسهم وتحت يعني نظرهم فهذا غيب. فالله عالم الغيب ما غاب عنكم، والشهادة الذي تشاهدونه كل الله تبارك وتعالى يعلم. فلا تظنوا أن الله تبارك وتعالى يعني غافل وغائب عنه شيء من مخلوقاته جل وعلا. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. العزيز الغالب الذي لا يغلبه شيء، كل خلقه سبحانه وتعالى في قبضته وتحت أمره وقهره، فهو الغالب لكل شيء ولا غالب له سبحانه وتعالى. الرحيم سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين، هذه صفة رحمة في الله تبارك وتعالى. فالعزة هنا في مقابل يعني الذي يظن أنه يفلت من الله تبارك وتعالى وأنه ينتصر عليه وأنه له ولي من دونه، يعلم أن الله عزيز غالب لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى. والرحيم هذه صفة يبشر الله تبارك وتعالى بها عباده المؤمنين، وأنه هو الذي يرحمهم سبحانه وتعالى. نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فالله هو العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلق. هذا أيضا من تعليم وتعريف الرب تبارك وتعالى عباده بذاته العلية وصفاته سبحانه وتعالى. فهو الذي أحسن كل شيء خلق، كل شيء خلقه الله تبارك وتعالى قد أحسن. من الذرة الصغيرة قد أحسن الله تبارك وتعالى خلقه. النملة الصغيرة هذه لا شك أنها في تمام الخلق بالنسبة إليها، الله خلقها ما في شيء يعني هش ضعيف على غير ديت، كما يصنع الإنسان مرة يعني صناعته وهي على قدر حال الإنسان. يصنع الشيء يجي شيء حسن ويجي شيء ثاني يطلع يعني خلل في الصنعة. الله تبارك وتعالى لا خلل عنده في صنعه، بل كل شيء خلقه إنما هو في تمام الخلق، الذي أحسن كل شيء خلق. ومن هذا خلق الإنسان الذي خلق في أحسن تقويم بالنسبة إلى غيره من المخلوقات. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أحسن تقويم يعني صورة من صور الخلق، فهو أفضل من الطير ومن الزواحف ومن الحيوانات. أجمل صورة صور الله تبارك وتعالى بها مخلوق صورة الإنسان. وكل مخلوق خلقه الله تبارك وتعالى حتى وإن كان صورة نسميه صورة، لكنه في تمام الخلق. صورة قد تكون صورة قبيحة كالكلب كالخنزير كالنملة كغيرها كذوات المنقار ذوات الريش الزواحف، لكن كل شيء قد خلقه الله تبارك وتعالى قد أتقن صنعه وأحسن صنعه سبحانه وتعالى. الذي أحسن كل شيء خلقه. وبدأ خلق الإنسان من طين. بداية خلق الإنسان كانت من الطين، هذا أبوهم أصل الإنسان آدم عليه السلام، خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض. تراب الأرض الذي أتى به جبريل هذا رفعه إلى الله تبارك وتعالى في السماء، عجن هذا الطين وخمر حتى أصبح حمأ مسنون، سواه الله تبارك وتعالى بيديه صورة الإنسان، نفخ الله تبارك وتعالى من روحه، كان آدم عليه السلام الذي خلقه الله تبارك وتعالى. هذا الخلق المستقل، خلق مستقل مو متدرج كما يقول الجاهلون
من أن خلق الإنسان آدم متدرج من الخلية الواحدة إلى يعني الحيوان الذي له عدة خلايا، إلى الأسماك، إلى الفقاريات، إلى البرمائيات، إلى القرد، إلى الإنسان، تدرج في هذا الخلق؟ لا، بل خلق الله تبارك وتعالى الإنسان خلق مستقل، بدءا بآدم عليه السلام الذي خلقه الله، مادته من هذه الأرض، وقد صنعه الله تبارك وتعالى في السماء، خلقه الله تبارك وتعالى بيديه في السماء، كما قال تبارك وتعالى للملائكة: إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فاقعوا له ساجدين، فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. فالله سواه، قال جل وعلا: وبدأ خلق الإنسان، جنس الإنسان، من طين هذه الأرض، وهو معروف، طين هو التراب الذي يخلط بالماء فيكون طينا. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، جعل الله تبارك وتعالى نسل هذا الإنسان وهو تكاثره ينسل يتكاثر منه من سلالة من ماء مهين. سلالة من ماء مهين، السلالة اللي هي الحلقة والسلسلة، تبدأ من الماء المهين وهو ماء النطف. ماء النطف يحوله الله تبارك وتعالى إلى سلسلة في الخلق حتى يكون إنسان، كما أخبر سبحانه وتعالى بأنه يكون نطفة فعلقة فمضغة، مضغة هذه تكون غير مخلقة، ثم مضغة مخلقة، ثم ينشئه الله طفلا عظام، تكسى العظام باللحم، ثم ينشئه الله تبارك وتعالى نشأ آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. فهو سلالة، سلسلة متعاقبة من طور إلى طور، يطوره الله تبارك وتعالى بدءا من الماء المهين إلى أن يكون إنسان كامل الخلق سوي، ويولد على هذا النحو طفل كامل يعني الخلق. وهذا قدرة عظيمة جدا، قدرة الرب تبارك وتعالى إنه يحول هذا الإنسان، وفي هذه المدة البسيطة 9 أشهر، من الماء المهين هذا الماء النطف إلى أن يصبح خلق آخر، إنسان له إدراك، سمع وبصر وحياة وقدرة، ثم يشب إلى أن تكون فيه هذه القدرات، وقد غرست فيه هذه الملكات العظيمة، ملكة التعلم والعلم، وملكة تخزين هذه المعلومات، وملكة القدرة والإبداع والتخيل، كلها ملكات كانت فيه. ملكة النطق، ينطق، يصير إنسان بعد ذلك مختلف تماما عما كان في بداية الخلق. ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه، سواه آدم عليه السلام ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. سواه تسوية هو تعديله على صورته التي هو عليها، هذا كان في آدم ونفخ الله فيه من روحه، وكذلك كل نفس يسويها الله تبارك وتعالى في يعني رحم أمه، كما قال تبارك وتعالى: وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. فالله يصور، يخلق الإنسان في الرحم كيف يشاء، فيعطيه كل صفاته، والله هو المصور سبحانه وتعالى. فهو الذي يصور كل إنسان منا وهو في رحم أمه. خلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3، في هذه الظلمة يسويك الله تبارك وتعالى الإنسان. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، في أي صورة يشيئها الله تبارك وتعالى يركبك في هذه الصورة. أقنى الأنف، مستقيم الأنف، أفطسه، العيون، الألوان العيون، كل شيء فيه صورة. الله تبارك وتعالى يعطي كل إنسان صورته سبحانه وتعالى ولون جسمه، بل يعطيه خلق لا يمكن أن يتماثل مع خلق الآخر في ذرة من ذراته. أي ذرة من ذرات هذا الكيان لإنسان ما لا يمكن أن تتطابق مع أي ذرة من ذرات كيان آخر، يستحيل. الخلية هنا يعني مضمون هذه الخلية وداخلها وشفرته الوراثية تختلف عن كل خلية لإنسان آخر. هذا أمر عظيم
ما يقدر على هذا إلا الله سبحانه وتعالى الذي خالق كل شيء. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. جعل هنا الجعل بمعنى خلق، يعني خلق الله تبارك وتعالى وصير لكم بعد أن كنتم يعني في بداية الخلق ما لكم سمع ولا بصر. فالإنسان يخلق أول ما يخلق من هذه النطفة لا سمع له ولا بصر له، ثم يجعل الله تبارك وتعالى يصير الله تبارك وتعالى له هذه يعني الأعضاء العظيمة. السمع بدأ الله تبارك وتعالى به لأنه أعظم يعني وسيلة لنفع الإنسان، أفضل من كل شيء. أعظم شيء يتعلم به الإنسان هو السمع. والأبصار كذلك بعد السمع، والأفئدة القلوب. قليلا ما تشكرون. فالسمع والبصر هي منافذ المعرفة، والقلب هو موضع العقل والتفكير. قال جل وعلا قليلا ما تشكرون، يعني لا تشكرون الله تبارك وتعالى إلا قليلا. هذه النعم العظيمة. أنت يا إنسان ماذا كنت هذه النطفة الذي لم تكن شيء، نطفة قذرة مات لا يقوم لها شيء، ثم إذا به الله تبارك وتعالى يرقيك هكذا وينشئك هذه النشأة ويعطيك هذه الأمور العظيمة، هذه المقومات العظيمة لك، سمعك وبصرك وقلبك، تكون إنسان آخر، إنسان بهذه المقومات العظيمة. ومع ذلك لا تشكر ربك تبارك وتعالى. قليلا ما تشكرون، قليلا منكم من يشكر الله تبارك وتعالى، أو قليلا ما يحصل منكم الشكر لله تبارك وتعالى، فشكركم لله قليل. إما الذين يشكرون قلة، وهذا نعم، وقليل من عبادي الشكور، أو شكر الله تبارك وتعالى ممن يشكر قليل كذلك بجوار هذه النعم التي هي نعم عظيمة. قليلا ما تشكرون ربكم سبحانه وتعالى. والشكر أصل الشكر هو الزيادة، والمقصود هنا بالشكر يعني اعترافكم بنعمة الله تبارك وتعالى، شكر القلب، وكذلك شكر اللسان، ثم شكر الأعمال. شكر الأعمال القيام بحق يعني الرب تبارك وتعالى بما أنعم به من هذه النعم. قليلا ما تشكرون. بعد أن عرف الله تبارك وتعالى العباد بنفسه على هذا النحو العظيم البديع، أنه ربهم رب السماوات والأرض الذي يدبر الأمر من السماء الأرض، وأن كل شيء يعني من خلقه إنما هو محكم في قبضته، وأنه هو الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، وأنه هو الذي صنعنا هذه الصناعة وأحيانا هذا الإحياء. قال جل وعلا مبينا يعني ضلال الكافر، قال وقالوا وإذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد. يعني عندما يكون الأمر على هذا النحو من تعريف الله عباده سبحانه وتعالى بذاته العلية وصفاته وخلقه لهم على هذا النحو، ثم يأتي بعد ذلك الجحود والنكران من الإنسان الكافر، واستعظام أن يعيده الله تبارك وتعالى مرة ثانية بعد أن يموت، يبقى الأمر بشع جدا. هذا صدوره من الكافر في غاية البشاعة وفي غاية الفظاعة. وقالوا أي الكفار أإذا ضللنا في الأرض، ضللنا فيها بمعنى يعني اختفت وضاعت ذراتنا في هذه الأرض. فالإنسان إذا مات تحلل بدنه وتحلل جسمه واختلطت ذراته بهذه الأرض فضلت فيها. كما تقول العرب ضل السمن في الطعام. ضل السمن في الطعام يعني السمن عندما يوضع في الطعام فإنه بعد ذلك لا يبقى يعني مجموعا كتلة واحدة، وإنما تتحرك أجزاؤه ويتناثر ويختلط في كل مكان في الطعام فلا يكون ظاهرا. فهم قالوا وإذا ضللنا في الأرض، يعني اختلطت بالأرض لحومنا وشحوبنا وشعورنا وعظامنا، وأصبحنا خلاص ضعنا فيها وأصبحنا لا شيء مجموع في مكان واحد. أئنا لفي خلق جديد؟ سؤال من عندهم الاستنكار والاستبعاد، يعني كيف نكون يعيدنا الله مرة ثانية
ونكون في خلق جديد، نخلق مرة ثانية خلق جديد غير هذا الخلق الأول. يقولون هذا استعظاما على الرب، والحال أنهم لو علموا أن الله تبارك وتعالى خلقهم، هو الذي خلقهم وهو الذي أنشأهم وخلقهم من العدم، ما استعظموا مثل هذا. ولكن هذا حال الإنسان الكافر المعاند الذي يرى الآيات البينات الواضحات وأن هذا ليس بمستعظم على الله، وتأتيه إخبار الله تبارك وتعالى ويكذب بكل ذلك. قال جل وعلا: بل هم بلقاء ربهم كافرون. بل هم بلقاء ربهم كافرون، وهذا دمغ للباطل، بل إضراب لهذا قولهم هم بلقاء ربهم كافرون، يعني أنهم كافرون بلقاء الله، بلقاء ربهم. ربهم هو الذي خلقهم، كيف تكفر بربك الذي خلقك وتقول أنا لا ألتقي ربي الذي هو الذي خلقك؟ فكيف يعني تستبعد هذا أن يعيدك لتلتقي به سبحانه وتعالى؟ فهذه مصيبتهم، أنهم بلقاء ربهم كافرون، والحال أنه لا يمكن للمخلوق أن يكفر بلقاء ربه. لما يقال له أنت ستلتقي بربك، كيف يجب أن يذعن لهذا؟ لأنه هو ربي، هو الذي خلقني، فإذن هو الذي يستطيع أن يعيدني سبحانه وتعالى. والله يخبرهم بأنني سأعيدكم وستحاسبون أمامي، ولكنهم يعني منكرون لهذا. قال: بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل: يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قل لهم ردا على هذه استنكارهم واستقباحهم أن يعيد الله تبارك يعيدهم الله مرة ثانية. قل لهم: يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. الوفاة والتوفية هي أخذ الشيء وافيا. يتوفاكم يعني يقبض أرواحكم ويأخذكم يعني كاملين، يأخذ الروح كاملة ما يترك لكم شيء. ملك الموت، وهذا ملك وكله الله تبارك وتعالى. هذا إخبار عن أن هناك ملك وكله الله تبارك وتعالى بقبض أرواح العباد. الذي وكل بكم، وكله الله تبارك وتعالى بكم. هنا الفعل مبني لما لم يسمى فعله، والله تبارك وتعالى هو الذي وكله. ثم إلى ربكم ترجعون، ثم إذا قبضت أرواحكم فترجعون إلى الله تبارك وتعالى. وقد أخبر سبحانه وتعالى في بيان هذه الحقيقة، بينها بالتفصيل في آيات أخرى من كتابه. هنا الأمر مجمل وقد فصله الله تبارك وتعالى. قال: حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. وقال: فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يعني أن ملك الموت إذا حان أجل هذا الإنسان الذي كتبه الله وحدده الله تبارك وتعالى، وأن هذا لكل شيء حد، فإنه يأتي ولا هناك ليس هناك تفريط في قبض روح هذا العبد، لا تفريط لا بإمهاله وقت ولا بأخذه قبل وقته، بل يقبض روحه في الوقت الذي قدره الله تبارك وتعالى تماما دون زيادة ودون نقص. وقال جل وعلا: ثم إلى ربكم ترجعون. وقد فصل النبي صلى الله عليه وسلم رحلة يعني هذه الرجعة إلى الله تبارك وتعالى للمؤمن والكافر، فقال صلى الله عليه وسلم: إذا كان العبد المؤمن في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا، إقبال من الآخرة خلاص مقبل على الآخرة، إدبار من الدنيا آخر الدنيا، يعني آخر يعني الدقائق واللحظات في حياته، أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، وأتته ملائكة معهم حنوط من الجنة وكفن من الجنة فجلسوا منه مد بصر. فهذا الوقت الذي يرى الإنسان فيه هؤلاء الملائكة ولا يستطيع أن يتكلم، خلاص يحبس لسانه لأنه خلاص مقبل، هذا في الاحتضار. فيقول ملك الموت لروحه: اخرجي أيتها الروح الطيبة، كانت تسكن في الجسد الطيب، فتخرج، يقول النبي: فتخرج تفيض كما تفيض القطرة من في السقاء، يعني كما تنزل القطرة الماء من فم القربة، السقاء القربة، يعني بسهولة ويسر. فلا يدعونها اللي هم ملائكة الرحمة في يده طرفة عين، أقل من طرفة العين، يدوب هو ينتزعها، ما يتركوها طرفة عين حتى يأخذوا هذه الروح فيحنطوها بهذا الحنوط اللي هو هذا الرائحة الطيبة، ويكفنوها بهذا الكفن الذي معهم الجنة،
ثم يصعدون بها إلى السماء. كلما مروا على ملأ من الملائكة قالوا روح من هذا الطيب. تشم الملائكة روح أو روح رائحة من أعظم ومن أجمل ما شم في الأرض. قال فيشمون، يقول النبي، فيجدون له يعني من الريح كأجمل يعني ريح مسك وجد على ظهر الأرض. فيقولون روح من هذا الطيب، فيقولون روح فلان ابن فلان، لأطيب أسمائه التي يسمى بها في الدنيا. ثم كلما استفتحوا السماء فتحت لهم إلى السماء التي فيها الله، فيقول الله تبارك وتعالى أن ردوا روح عبدي إليه فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. ثم ترد روحه إلى قبره فيأتياه ملكان فيجلسانه ويقول له من ربك ما دينك ماذا تقول في هذا الرجل؟ فيقول ربي الله وديني الإسلام، وأقول بأن هذا الرجل أتانا بالهدى من ربنا فآمنا وصدقنا. فينادي مناد من السماء قد صدق عبدي، صدق عبدي. هذا الكلام الذي قاله هذا المؤمن، وهذا من تثبيت الله تبارك وتعالى. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ثم يفتح له باب وهو في قبره إلى الجنة، يقال له هذا مقامك يوم يبعثك الله، فيرى مقامه في الجنة فيقول ربي أقم الساعة حتى أرجع إلى مالي إلى أهلي ومالي. فيقال له نم نومة العروس التي لا يوقظها إلا أحب أهلها إليه. فهذا رحلة روح المؤمن بعد الموت. ثم أخبر النبي برحلة روح الكافر والمنافق بعد الموت، قال وإن العبد المنافق والكافر إذا كان في إدبار من الدنيا وإقبال من الآخرة أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، وأتاه ملائكة معهم حنوط من النار وكفن من النار فجلسوا منهم الدبصر. سود الوجوه، يخبر النبي يصف هؤلاء الملائكة يقول سود الوجوه، معهم حنوط من النار، حنوط رائحة من رائحة النار عياذا بالله، وكفن من النار فجلسوا منهم الدبصر. فيقول ملك الموت لروحه اخرجي أيتها الروح الخبيثة، كانت تسكن في الجسد الخبيث فتتفرق في بدنه، تفرق منه تخاف منه وتفرق وتتفرق في بدنه. قال النبي فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبتل، يعني ينتزعها بشدة مثل ما تنزع السفود اللي هو سيخ اللحم إذا كان في صوف مبتل. الصوف إذا ابتل فإنه يعني تتمدد يعني فتائله وتشتد، فينتزعه بهذه الشدة من أعضائه. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم فلا يدعونها، يعني لا تدع ملائكة العذاب هذه الروح في يده طرفة عين حتى يحنطوها بذلك الحنوط ويكفنونها بهذا الكفن، ثم يصعدون بها إلى السماء. كلما مروا بها على ملأ من الملائكة شموا كأنتني رائحة جيفة وجدت على ظهر الأرض، فيقول روح من هذا الخبيث؟ فيقول هذا روح فلان ابن فلان بأخبث أسمائه التي يسمى بها في الدنيا. ثم إذا أتوا به إلى السماء الدنيا قفلت السماء في وجوههم. وتلا النبي قول الله تبارك وتعالى ومن يشرك بالله فكأنما، وقال إن الذين كذبوا، قرأ قول الله إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يرج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. فعند ذلك يلقيها، يعني الملائكة يلقوا روح هذا العبد إلقاء من السماء إلى الأرض. وتلا النبي قول الله تبارك وتعالى ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ثم ترد روحه إلى قبره فيجلس ويسأله الملائكة من ربك؟ ما دينك؟ ماذا تقول في هذا الرجل؟ فيقول ها لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. فيقال إن كذب عبدي فافرشوا له فراشا من النار وافتحوا له بابا إلى النار. يقال له هذا مكانك، يرى مكانه في النار الذي سيكون فيه يوم القيامة، ويقول له هذا مكانك يوم يبعثك الله. فيقول ربي لا تقم الساعة، ربي لا تقم الساعة. فهذه رحلة هذه الأرواح إلى الله تبارك وتعالى. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. هذه رجوع الأرواح، ثم يكون رجوع الأجساد والأرواح كاملة بعد ذلك في يوم القيامة إلى الله تبارك وتعالى.
نقف هنا والحمد لله رب العالمين. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.